بك. اولا سي خالد القدمي هو المعروف بلقب كحيل السليم. الاخوان كلهم كيعرفوه وكيتعرف سيدي خالد على المستوى الدولي في المجال ديال تربيه الطيور. سيدي خالد هذه فرصه طيبه، ممكن نتكلموا على الطيور التراثيه. الطيور التراثيه عندها مراكش كيف شار سيدي عبد الرحيم ومقنين. مراكش كيدخلوا في اطار الطيور التراثيه، كيدخلوا مقنين وحمام الفعل. هادو من التراثيات ديال مدينه مراكش. وبعض الناس كيزيدوا عليهم حتى الحمام الزاجل، ياك كيزيدوا الحمام الزاجل وكيزيدوا حتى الكناري اللي كيقولوا كالاليوس. يعني هالمراكش بخلاصه يعني تعرفنا بحمد الله بالتربيه ديال هذه النوعيه ديال الطيور، وكتبقى مدينه مراكش المدينه المغربيه الوحيده اللي عندها التراث العريق ديال تربيه الطيور. سيدي خالد السلام عليكم ورحمه الله. وعليكم السلام ورحمه الله. اولا تنفضل الشكر لسيدي احمد رمزي الغضبان. مرحبا سيدي خالد. والصراحه الله حنا فخورين وزيد مسرورين باللقاء معاه والنقاش معاه، وزيد جيت نصروني لاننا تنتواجدوا في الزاويه تاع السيد الحاج عبد الخالق الجرايدي لامين ولا معلمة البلاد بلا منازع اللي تعرفوا صغير وكبير. وملي تنقولوا السيد الحاج عبد الخالق الجرايدي وضروري تنقولوا المعلم سيدي عبد الرحيم البيضاء القلب الابيض. الناس تبارك الله اللي عندها واحد التاريخ وزالسات المعلمين البلاد وعشرات المعلمين البلاد وتفرجت مع المعلمين البلاد وطلقت الحمام مع المعلمين البلاد وطبعوا لها المعلمين البلاد وتولدنا احنا وكبرنا معاهم وشفناهم شيوخ ومعلمين وكي تنقولوا. وهذا اللي تنفتخروا صراحه الله الحمد لله. شحال حاجه تكون فينا ميزه ولكن بالجلوس مع الرجال مثل هاد الناس هادو وتيحسن لي الشرف وتنشكرهم جزيل الشكر المصادفه والجلسه معهم والنقاش مع الاستاذ. وبالنسبه كي تنقولوا على الطائر الحسن والحمام الاصيل المراكشي اللي هالمراكش ودائما تنشكر جزيل الشكر واحد الممثل تاعنا وهو سي فركوس. تنشكر على واحد الفيلم واحد المقطع اللي دائما تيبقى لي في الاذهان. ملي تنكون تناقشوا مع الاخوان دابا الاخوان كاينين جمعيات وجروبات والعالم الازرق التواصل الاجتماعي ضروري تيكونوا بعد الضغوطات ودائما تنجبدوا لاصاله مراكش. وتنشكر سي فركوس، تحيه لسي فركوس مات المنبر لانه دار واحد المقطع ومشى للباب الجديد وحط طنجيه وحط طويرات وبدا يديروا الموازن. هذا الشيء ديك اللقطه تدل بانها اصاله مراكشيه ابا عن جد. في هذا الفيلم هذا في ديك اللقطه كانها ذاك الفيلم كله تبنى على هذيك المساله باش يعرفوا الناس المغرب، الناس مراكش والمدن المغربيه وداخل المغرب وخارج المغرب، انه الثقافه المراكشيه هي الناس النشاط والنزايه وتجيبوا الطويرات المتنفس. انه طويرات مراكش متنفس والحميمات تيجيبوا الطويرات تحطوهم وتيجيبوا الحميمات تيطلقوهم. هادشي عشناه مع المعلمين مع الحاج عبد القاق وسي عبد الرحيم والاخوان تاعنا بدون استثناء. اللي تنقول بانه هاد الحميمات والطويرات كانوا الناس صنايعيه وكانوا الناس اللي تيخدموا في الادارات وتيحبوا هاد الطيور والحمام. هذه الهوايه اللي هوايه شريفه من الدرجه الاولى وتتعلم الصواب وتتعلم الادب. اذا تكون تكسب هاد الطويرات تيكون فيك بزاف تاع السلوك اللي الحسنه. وكانوا الصناعيات يخرجوا نهار الجمعه وكانوا الناس الموظفين تيخرجوا نهار الحد. وكيف تنعرفوا ملي تنقولوا مدينه مراكش كلها جنانات طير بها الجنانات ولو الداخل تاع الجنانات. تبارك الله عليك سيدي خالد. غادي نمشي معك لواحد الجانب التقني في التربيه ديال الطيور. وطبعا انت كنعرفك وكيعرفوك ناس مراكش انك ممارس مع الاخوان في المجال ديال تربيه الطيور. المرحله ديال اصطياد الطير في الاول كتاخذوه من الطبيعه كتدخلوه مجموعه المراحل عاد كيتعود كيولي طائر مألوف كيعيش معنا في الوسط ديالنا الشعبي والتراثي. من بينها واحد مصطلح ما بقاوش الناس كيعرفوه الرقاده يعني في ارتباطها بالتربيه ديال الطير. تكلمنا شويه على هاد واحد انا كنعرف واحد هو عباره عن قفص كتدخلوا له هذاك الطوير حتى كيتعود عاد كدوزوه لمراحل اخرى من التربيه ديال الطيور. سيدي خالد تنشكر الاستاذ على هذا السؤال هذا. السؤال صراحه الله سؤال في بلاصتو. بالنسبه لمساله الركاده هو كاين المسيرحه وكاين الركاده وكاين الحسبي وكاين القفز يسمى قفز زعما قفز كبير مقاد. شنو المراحل الاولى؟ المراحل الاولى لما بعد الصيد
تنمشيو للصيد. وكاينين بعدا الاوقات في الصياده الاستاذ ما خصناش نصيدوا الا فيها، لانه كاينين بعض الاوقات تيكون التفريغ، بعض الاوقات تيفرخوا الطيور. هاد المرحله هادي ما تيكونش ما خصكش تصيد. هاد المرحله تتكون مرحله النزايل صار مارس يكون ربيع، خلاص تتنزلوا تنسمعوا هاد الطويرات في الخلا، ما تنخرجوش نصيدوهم لانه تيكون التزاوج تيطبع البيض، ما يمكنلكش تقدر تخلي بيضها ولا تيموتوا ليها الفراخ. في هذه المرحله تيكون نزيع. ما معنى نزيع؟ ولا قفزتي سيدي عبد الرحيم، الا قفزنا الطير في التزاوج بيموت لينا، وهذا من العمليات الخايبه، عنده الوقت ديالو يتمم الاخ. سيدي خالد هي اللي قال سيدي عبد الرحيم، ملي تنصيدوا في هذا الوقت اللي ما مناسباش، لانه حتى ملي تنقولوا مياه والغابات تيمنعوا بعد الصيد اخر من غير طائر الحسن اللي مؤخرا طبق عليه هذا القانون. فدائما وقت المجاوجه كي تنقولوا تيتعرض الطير والنتوى تيقدروا يموتوا، تيقدروا يخليو فراخهم يموتوا. المهم بزاف المضره. كنفوتوا المرحله ديال التوليد، كتجي مرحله ديال الصيد. مرحله الصيد تنمشيو نصيدوا الطويرات، وعرفتي دابا الطويرات تجيب واحد 4 3 5 خصك تجيبهم من المحل من عندك والدار، تنطلقوهم في القفز ما يسمى المسيرحه. ما يمكنناش نطلقوهم في الركيكيده لانه مراحل. تجيبهم المرحله الاولى تديروا في المسيرحه، تعطيهم الماكله، تشتت لهم المسيرحه، يعني تشتت لهم داكشي في وسط سميتو، تدير لهم الماء في شي طاسه، داكشي تقليل قبل ما تقول لهم شي ريبان لو كانوا يتصاد، تتشمشهم تيبقاو واقفين، تيبان لك وقفوا ولاو تياكلوا. تجي المرحله الثانيه وهي مرحله تتعزلوا في الركيكيده. دابا تنظروا انه كاينين دابا الا بغيتي تهضر بهاد المراحل بزاف، كاين الخلوي، كاين المحمر تنقولوا الجذوره، وكاينين الفراخ عندهم مرحلتهم بوحدها، والجذور عندهم مرحلتهم بوحدها. بالنسبه للجذوره تديروا في الركاده، تتحطوا تتصنت ليه. الا هو حنا بالنسبه للكساب العاون الطائر الحسن المراكشي الاصيل، عندنا واحد الكلمات تيقولوا مع الطائر هادو، الا كانوا هما اللي تنقلبوا عليهم في هذاك الطائر وحطيناهم وقال لهم راه تنقبضوا ذاك الطائر وتنتهلاو فيه تيدوز البداله في ديك الركيكيده على سفر كذا باش يزكى ما يبقاش يفرفر. ملي تيوقف وتيولي ولد القفز تنقبضوا تنديروه في قفيز حسبي ولا قفيز كبير صافي تيتسمى هذاك الطائر عشقنا، تنخليه ربما يقعد واحد داك الشيء اللي كتب ليه الله في العمر. اما بالنسبه للفراخ فالفراخ تا نفس الشكل، تنجيبو في مسيرحات تهلا فيه تيوقف، تنقولوا طيب تيوقف. هذه الحاله دابا اذا كان عندك المنقار تتعزل في الركاده وتديرو في شي فونده، تدير ليه شي زويف وتحطو حدا بعد نقولوا والله الشريط دابا حاليا ولو الاشرطه اللي كما شاء الحاج عبد الخالق الشريدي. والحمد لله بالاشرطه بعدا خصنا نهضروا. هي موضوع الاشرطه راه فيه موضوع عمولي، موضوع فيه وقت، لانه تيرجع الفضل دوك الناس اللي باقي اللي طونا لي في العمر واللي مات الله يرحمه، اللي تيرجع لهم هذا الفضل وتيرجع الفضل الله يرحمه مولانا العربي الشريف الخليفه المعلم تاعنا، مجموعين من المدرسه العليا اللي خرجوا منها بزاف المدارس. كان عنده واحد حصه الاسد كي تنقولوا في تسجيل الطيور. فالشريف كان يسجل الطيور كانه عام بينه وبين هذا الوقت اللي ما بغاش يبقاو الطيور في الخلا. وبنا نرجعوا للمرجع تاع هذه الاشرطه تاع الشريف مولانا العربي الخليفه اللي دابا هي باش كاينين تبارك الله طويل هذا الحاج عبد الخالق اللي حافظ من الاشرطه تاع مولانا العربي الخليفه. وعندنا بعض الطيور ملقبه من هذه الاشرطه، واللي بغيت نزيدك على هذا فالمغرب كله تيلقن بعض الاشرطه وخارج المغرب تيلقن بعض الاشرطه. على سنه نقول هذا الكلام هذا ماشي العود لي شاد، ولكن انا عندي تنقولوا الواتساب، عندي مجموعات وعندي ناس يتكلموا معايا تواصل اجتماعي، عندي ناس يتكلموا معايا من خارج ارض الوطن. واي اخ واي صديق كان هاول هذا الطائر وتيتكلم معنا فالا تنسمعوا هذه الاشرطه اللي سجلنا مولانا العربي الله يرحمه وبعض الاخوان اللي ما غاديش ننساو الفضل تاعهم، الله اللي تيخلص كل شيء. تنسمعوا هذه الاشرطه اللي تيمتاز بها مدينه مراكش. مدينه مراكش بالخصوص هي اللي عندها ثقافه التسجيل، هي اللي عندها ثقافه التسجيل، لانه مدينه مراكش الناس كاينين تنقولوا تيدي حمد الفحام ولطي الاستاذ بميلود، فهاد الناس هادو عندهم توراتهم تسجلوا في الخمسينات وفي الستينات، يعني المسجله نادره. فين هو التراث دابا ديال التسجيلات ديال هاد الشرائط السي خالد؟ موجود كاين عندكم دابا كاين عندنا دابا هاد الاشرطه. يسمحوا لي الاخوان المستمعين ويسمح لي جميع الاخوان اللي يسمعوا انه هذا الكلام هذا لابد منه. هاد الاشرطه هادو كانوا تيمتلكوهم مواليهم تنقولوا
الناس اللي كانت تحب هذا الطائر. انه دابا كاينين هاد الطيور باش يعرفوا الاخوان كيبقى الحاج عبد الخالق هضرتي معاه متنفس واثر عليه وما بقى كاع قدر يهضر بالتاثير، لانه هاد الطيور هادو كاينين حنا الطويور اللي تطلقوا وتذكر واحد الماضي وتطروا لك سبيل تقدر تتسارح تكون منفعل وتتولي بحال مهم تفتح باش الاخوان يعرفوا الميزه تاع الطيور وهاد الاشرطه وهاد الكلام اللي تنقولوا حنا. هذا ابداع وسميتو، ولكن ولا واحد النزف الطيور. علاش؟ لان هاد الاشرطه ما بقاوش هاد الناس اللي تيستافدوا منهم وتيستمتعوا بهم، فولا هادشي في البيع والشراء ولا في المزاد ولا في الطيور ديال الثمن، حتى ولا الانسان ما عندوش علاقه بالهوايه وتيحاول يصيد الطيور ويجيب العشوشه وينزف الخلا وتيتعرضوا الطيور للانقراض. ولكن الضرر لما تيرجع لهاد الناس اللي تيحبوا داك الطائر اللي كابرين معاه وعايشين معاه وارثوا ابا عن جد. يعني ملي تيدخلوا الناس اللي تتبيع وتشري وتيدخل هادشي للمزاد وتيدخل هادشي البيع والشراء يوصل هذا اللي وصل لهاد مدينه مراكش ما تلقاوش باقي الطائر الا ما قال كيف قال سي الحاج الشيخ عبد الرحيم الا ما وصلتي واحد 200 كيلومتر ولا 150 كيلومتر. فهاد الشيء هو اللي واحد شويه في هاد المسائل هما اللي واحد شويه كانت سلبيه. ديما تنطرحوا على الشيوخ تاعنا اللي فقدنا الله يرحمهم واللي يحيي الله يجعل فيه البركه، كيف دابا نطرحوا عليهم وبهاد الناس اللي حببونا هاد الطيور والحمام والجلسه مع مواليهم. كيف دائما كيف تنقولوا الحاج عبد الخالق الجريدي وسيدي عبد الرحيم البيضاء، بغينا هذا الجيل هذا يكون فيه كاع هاد الصفات هادو ويكون متعاطف ومتلاحم ويكونوا اخوه لا في النزات ولا في الندوات ولا في النقاشات، يكون الاخوان بيناتهم واحد روح حميميه اخويه، ما يكونش هاد التشحنات اللي تنشوفوا دابا اللي عايشين دابا. سيدي خالد نمشي معك لواحد المجال متميز دائما في التراث ديال الطيور. كناخذوا واحد الطير معين مقنين مثلا ولا واحد الطير معين، مجرد ما كتسمع الصوت ديالو كتعرف من المنطقه جا، كتعرفوا اللغه ديال الطيور. هذا موضوع مهم بزاف، وكيف قلنا الاستاذ في اول الكلام بانه راه غادي خصنا حلقات بالنسبه للطائر والطيور والحمام. بالنسبه لهذا الموضوع تاع الصوت تعرفوا هذه كاينه ثقافه وثقافه مراكشيه، ثقافه مراكشيه تنورثوها ابا عن جد. ملي تنقولوا الشيوخ تاعنا، ملي تنذكروا الشيوخ، ملي تنذكروا باميلود، ملي تنقولوا باميلود لقيوه واحد الرجل اللي مات على شي 91 عام 96 عام، وهذا السيد هذا كسب الطويرات وكان ولد بسكرة والصديق تاعو بخطار ولد الصغير تاعو الاصدقاء تاع باميلود كسب الطويرات على 12 عام. ولا شو دابا السيد كسب الطويرات تبارك الله خير الخالقين على 12 عام ولا 13 عام ومات على 96 عام ومات عنده الطيور في الدار تبارك الله خير الخالقين. شوف واحد المده اللي كتب فيها السيد الطيور، وقبل ما تولد واقيلا والدينا وتولدنا حنا وعاشرنا هذا السيد واستفدنا منه الله يرحمه. تنعزوا على الكلام في هاد الناس هادو لانهم شيوخ تاعنا وفي مراتب والدينا وعشنا معاهم وتنفتخروا حيت عشنا معاهم وتعلمنا منهم الكثير. بالنسبه لعبد ربي الطائف ملي تيشيروا لي الاخوان تاع الطيور سميتو، انا عندي واحد مثلا تقول لي مع من زالت هاد الشيوخ هادو من الناس اللي استفدت منهم، والثقافه تاع كل واحد كيف تيهضر كل واحد كيف تيسمي هاد المساله اللي قلتي واش تعرف الطير. بحال نقولوا باميلود ومولا العربي وبادريس ملقب بقرقاش وسي نور الدين وبوجمعه وسي لوريح بزاف الاسماء، هو اللي بادريس قرقاش ملقب بقرقاش، والسي احمد الحارقو وسي ابراهيم الهتاجي والسي بوجان. سيدي خالد تقدر تعطينا شي نموذج بصوت كان على بعض الطيور؟ ضروري. المهم نكمل لك بعد هذه المساله تاع الطيور. ملي تنقولوا الثقافه تنقولوا كاينين الحومات مفرقين، ملي تنقولوا كاينين الناس تاع باب هلال، كاينين الناس تاع باب تكوالا، كاينين الناس تاع الدوديات. ملي تنقولوا هاد الناس هادو هاد الفئات كل فئه اش تكسب. بحال تنقولوا ولاد المدينه تيكسبوا تنقولوا ولاد باب الدباغ، ملي تنقولوا باب الدباغ مجموعه من الجنانات من باب الدباغ تنقولوا جنان كبير بالقادي جناح السيره بندره. هاد الجنانات كلهم تيتسموا باب الدباغ. يعني ملي تقول باب الدباغ تتشيل هاد الجنانات هادو. هاد الجنانات هادو عندهم هما اللي هما قلت لي بابيله ولاد المدينه. هذا تقسيم سيدي عبد الرحيم، هذا تقسيم تقريبا جغرافي ديال الطيور اللي تكسبوا فسميتو في مراكش. عندنا الجنان الكبير كما قال الاستاذ سيدي خالد تيكسبوه
تقريبا واحد الجر من المدينه سيتيوب الموقف جر عليه هذا باب التباغ كلها هي، وعلى راسهم هذه المنطقه هذه كما تقال اللي كان ساكن في جناب مشيره سيدي الحاج الصالح والحاج باميلود، الحاج الصالح العمري وباميلود وهذا ولد الحداد وواحد الطبقه. نمشيو للتنسيفت تلقاو تيكتبوها اللي تيشوفوا باب دكاله والدوديات اللي حذافي ليها. سي خالد ملي تنقولوا تنسيفت دائما ملي تنقولوا تنسيفت تنقولوا اوكر تنسيفت اوكر تنسيفت. ما معنى اوكر تنسيفت؟ بحال قلتي عاد في ذاك الوقت فيه جنانات وكل جنانات عندهم الاسماء تاعهم اللي كنا دابا سولتي على الام. هذه ثقافه يعني الام ودوك الجنانات تيتسموا بالعراسي انه ملي تجيب دابا على بغيت نوصل لك المساله اللي سولتيني عليها تقول تنسيفت يمكن خصك تقول ولد تنسيفت ولكن اين بلاصه في تنسيفت؟ كاين ولاد الكاليتوس ولاد الضريبه ولاد العزوزيه ولاد العوينه يعني فهذا ملي تيكون واحد المحترف في تنسيفت تنقولوا تاع الدرابي شعبيه يعني يقولوا انا نقول ولد المدينه تنصيفت في باب الدباغ يعني تنسيفت الا جا شي طوير انا غادي نقدر نعرف الا كنت عندي المستوى طالع غادي نعرف ولد تنسيفت ولكن ما غاديش نعرف اين وقف تنسيفت واش ولد العزوزيه ولا ولد الكاليتوس ولكن ذاك الممارس في تنسيفت تيسمع التهديد اللي شفتي لها الاستاذ تيقول لك اودي هذا ولد تنسيفت ولد الكاليتوس ولد تنسيفت ولد الشبلاز. كذلك الناس الدبغاويين تيقول لك اودي هذا ولد باب الدباغ. ومنين كيتعلموا هادشي؟ ثقافه تتولد كيف قلت لك الثقافه لا شرت لك قلت لك عايش مع قلت لك شرت لك الوقت اللي عشنا مع هاد الشيوخ الكبار بحال باميلود وهاد الاسماء اللي سميت لك هاد الناس هادو سبقونا الدنيا وهما اللي داروا هاد الثقافه وهما لقيناهم عايشين في هاد الثقافه وتستافدوا منهم تيتسموا بحال قلتي المدارس. وبالنسبه للحاج عبد الخالق الجريدي فكان عنده في المحل تاعو تنقول في منطقه السلسال كانت واحد المدرسه تتسمى لي مجاليات بحال قلتي عصبه الاطرسي تنقولوا انا تنحاول نقربوا اللي ما جاليهاش بحال ما معروف ديال الطيور طاعت الطيور ديك الساعات عنده هو حنا باقي صغار طيور الحمام تتلقى الكسابه المعلمين في البلاد انه دابا راه كاينين اقسام ماشي كلشي معلم وماشي كلشي كساب كاين اللي هاوي ولكن تتكون متمرس ومن هذه الاسماء الرنانه اللي قلت لك تجي تاكل تلقى عند السي الحاج عبد الخالق هي المعلمين بحال قلتي السي الحاج عبد الخالق دازو عنده الطيور عنده طيور باميلود هاد الطيور هادو تيتسموا بحال قلتي من الطيور اللي دازو في البلاد. منهم بعض الطيور اللي ما بقاوش انا سيدي خالد الطيور اللي ما بقاوش بزاف كلشي ما بقاش يعني الخلال اللي كانت تتولد الطيور اللي كانت شوكيطه طيره بابيله ما بقيناش نشوفوها كاع في مراكش. طياره بابيل ديك الساعه نخرجوا من المدرسه وفي العشيه وسبحان الله خاصهم تيجيبوا داك الحجرات في الفيديو وتيبنيو العش وهذوك الحجرات هما اللي سميناهم طيور ابابيل حتى تهز الحجره من العش تطيح لها. تنشكر الاستاذ على هذا التاريخ هذا. الزرزور ما بقاش الزرزور كنا ديك الساعه صغار تيبديونا والدنا الباب الجديد ونزيد الستينيه والجامع عرفنا لا فرجه الزرزور الفرجه كان تيدير الزرزور واحد الفرجه رائعه سبحان الذي خلقه التي لازم نقول لك هذاك الشيء الله تبارك الله. سيدي عبد الرحمن بالنسبه للزرزور ما كاينش فينا حنا واحد الطبقه اللي ما شاري ليه والديه من الرحبه ب4 دريال 6 دريال الزرزور وتنبيتو تحت الكسكاس ويبان ويمشي حتى هو من وواحد الفرجه الزرزور كما قال الاستاذ خالد لا قوه الا بالله تيجي لفوق دار مولاي ادريس تيمحمل هاكو شي فرايج هذاك ويكون الحمام هاكو ولا ما يكون الحمام ولا ما يكون تيبقى تيدورو غادي وتيعليو ووز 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 الغوات وكلشي تيقبض من هنا ما شاء الله. التقسيم الجغرافي اللي قال باش شي ناس يقولنا ضمناهم ولا شي حاجه قلنا باب الدباغ معروفه بابيل واحد طرف من المدينه باب دكاله وتتمشي للتنسيفت ولا قلنا تنسيفت هي الام ولكنها جامعه هذا الوقر اللي قال الاستاذ خالد وثاني على حسب الاستاذ خالد الناس القصبه احترامات الناس القصبه السعد الخدير السينواو الناس اللي سنا فيهم صراحه الله مراتب والدينا الاحترام الحمد لله تعلمنا معهم عندهم الشيء الكثير هاد الشيوخ هادو تنقولوا سيدي ميمون تنقولوا القصبه هاد الناس تيصيدوا ثاني ولاد قدار ولاد المامونيه ملي تنقولوا قدار تنقولوا تير بدرس كولكاس تنلقب بالحماق تنقولوا بوجان تنقولوا باميلو تنقولوا نوتي الاستاذ لانفير السي عبد اللطيف لانتير تا هو تيكسب ولاد التنسيف ولاد التنسيف ولكن تا قدار
تنسيفت أقدار تنسيفت. وهاد الناس هادو كانوا تيصيدوا قلت لك فأقدار، وملي تنقولوا ثاني أقدار تنقولوا شاريج بطاطا ولا السبيطه ولا الزهيريه، دائما تنقولوا أقدار وتنقولوا القسمات، تنقولوا باب التباع وتنقولوا القسمات، تنقولوا تنسيفت. وهاد القسمات فيهم تا هما شيوخ، تنقولوا ولاد الكنيسة، تنقولوا سي تنقولوا سي ابراهيم العتاجي، تنقولوا طير القعتوت، تنقولوا طير لا صورت على حساب الدوغزه ولا غابه، تنقولوا نعم سيدي، تنقولوا تنقولوا سيدي عبد اللطيف الملخيط. دابا كاين واحد يتسجل تنقولوا بالا لا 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 باش باتي، تنقولوا جيتي ولا جيتي يا شويتي من تنام تفو بالرميد، تنقولوا سيدي عبد اللطيف مول الخيط. تحيه ليه من هذا المنبر وتحيه للشيوخ تاعنا بدون استثناء، وتنحبهم وغادي نبقاو تنحبهم ونتمناو المحبه تدوم والله يتم بقى على خير. وبالنسبه لبعض الكلمات كيترا كمان في طرا ميوالي زيو زواني تراكا يا الحاج عبد الخالق، قول لي لا تنوض البركه. قال لك السي احمد الحرق والباع، قال لك كترا حتى الكلمه مخوره وانا مازال ما فهمنا. هاد الخرج قال لنا الباح السي احمد الحرقو تيهضر مع سيدي احمد الحرقو من المعلمين ديال الطيار وديال الحمام، معلم قديم الموازني معروف وراه باقي حي، واخا نتمناو ليه الشفاء. هذا سيدي احمد دوز احسن ميستو كان عنده، باقي الظروف كان عنده واحد الميستو استاذ باش يعرف الجميع. شنو الميستو؟ مهجن، هو سي ان كروزمون بين نتوات الكناري، ما تنقولش الكنار، تنقول الكناري، وطير ديال المقنين تيكون ميستون تاعتو تيكردو وتيستيولي لهذاك الطير المهجن اللي هو الميستو، اما تيحفظ على المنقار ديال باه اولا الطيور، اولا تيحفظ على الشارط. هذا هو الكروازي. نقدروا نقولوا كروزمون، لانه بما انك لقيتي جوج ديال المسائل المختلفه سي خالد، حيت ملي تنقولوا الميستو ثاني بعيد ما تيفرخش هو داكشي باش يكون كروازي رومي. وبالنسبه كي سيدي عبد الرحيم بالنسبه للرومي، دابا ولينا تنقولوا رومي، ديك الساعه كان الكلام اللي كان قليل، ديك الوقت تنقولوا الكالاريوس انه ما كانش ولي عنده الكنار غير عند الناس موالين ماشي بحال دابا ولا 600 ريال في السوق. فديك الساعه كانت القيمه للطيور وكانت وقت الزينه. كان واحد السوق في الرحبه القديمه وغزاتو الزربيه، وخرج السوق من الرحبه القديمه ولات بلا السوق الزربيه، وكان عقل على واحد السوق كان في الحي الحسني حتى هو ما طولش بزاف. وهكذا في مدينه مراكش بقى الحمام والطيور بلا سوق. تكلموا على المشكله، وكنعرف على ان هذه مشكله عند الحميميه والكسابه ديال الطيور في مدينه مراكش. دي خالد نشكر الاستاذ جزيل الشكر على هذا الموضوع اللي طرقتي ليه بالنسبه لمدينه مراكش. ملي تنقولوا السوق تنقولوا متنفس، ملي تنقولوا السوق تنقولوا واحد تمشيو تنتقداو لطويراتنا وحميمتنا بجوج. يعني السوق الناس تيجيبوا فيه اللق، تيجيبوا لك بعد الماكل، تيوفروا لك بعد بزاف المسائل اللي ما يمكنلكش تدور عليها في الحوانت. هذا هما الخصوصيات السوق، هذو هما المميزات السوق. بالنسبه للسوق تتلاقى مع الاصدقاء، تتلاقى مع الاحبه، خصك شي حاجه تشريها كيف قلت لك بلا ما تتوفر لك في السوق. بالنسبه لسوق الحمام والطيور متنفس للمراكشيين، ومراكشيين اولى بالسوق يكون عندهم. وبالنسبه للرحبه القديمه، السوق تاع الرحبه القديمه حنا ما تنطالبوا السوق، نقولوا هذيك الوقت كنقولوا الوقت كانت الناس قلال، كان ديك الساعه ديك الوقت الاستاذ حنا ما بقيناش نطالبوا سوق الرحبه القديمه، لانه دابا الرحبه القديمه ولات سوق سياحي. وحنا مع الناس السياحه وتنحترموا رجال السلطه، هادشي حنا عارفين انه حنا مدينه مراكش ما يقدرش واحد اخر يجي يقول الناس حيدوا لكم السوق، لا ولكن حنا هادشي تنعيشوه. السياحه هي الاولى، ولكن تنطلبوا من رجال السلطه وهاد الناس المعنيين بالامر. قلنا السوق الحمام اللي ولفنا وكبرنا فيه، هذاك السوق حنا كبرنا فيه راه منذ الصغر تنمشيو لهذاك السوق. شكون اللي اللي كان ديال السوق؟ السي بن حمان. ملي تنقولوا السي بن حمان وتنقولوا سوق الرحبه القديمه، كان السي بن حمان مولاي العربي عز الطاهر بابا خليل العمالقه والوالدين تاع الكسيبات الحمام والطيور كانوا تيتجمعوا في هذاك السوق. جميع اللي طاح لك على دماغك، اللي حي الله يطول ليه في عمره واللي مات الله يرحمه، هما اللي كانوا تيقعدوا في هذا السوق. ولكن كانوا هذوك الناس اليومنا هذا على ما اظن ما غاديش يتحيد السوق. وهذوك الناس كانوا عندهم بعض المحلات، والمحلات هما اللي كيديروا السوق. مولاي
الترابي كانت عنده الحانوت، باميليت كان بالمدني كانت عنده الحانوت، بن حمان كانت عنده الحانوت. يعني كانوا حوان الطيور والحمام ما يمكنش حتى شي واحد يحولوهم. مشاو هاد الحوال تاع الناس هادو ملي مات كي تنقولوا علاش تنوصيو هاد الشباب يلتحم علاش باش يشوفوا هاد الناس كيف كانوا قبل ما يمشيو هاد الناس الله يرحمهم كانوا كنا عايشين. اسمعني نقول لك ما عرفش نص تمشي مع داك واحد الجو تيبطى عليك وانت يصبح الصباح وين تيجي الجمعه وتيجي الحد بس تمشي للسوق وتشوف هاد الناس وتقعد معاهم وتصنت لهم. على الحمد لله هذا الكلام وهذا الشيء اللي استفدنا منه وتنعاودوا نفيدوا الاخوان. راه من هذوك الناس استفدنا من هذوك الناس. لهذا السوق قلت لك عنده واحد المميزات اللي بزاف وحنا ما تنطلبوش من هاد الناس هادو. تنطلبوا السوق في اي منطقه غير يكون تيشرف وتيقدر بهاد الناس هادو وتيقدر الناس اللي تيجيو باش يعرفوا الناس اللي معنيه بالامر بانه السوق تيجيو ليه الناس من جميع المدن المغرب ومن انحاء العالم تيجيو الناس للسوق. تيجيو عندنا الناس من انحاء العالم قال لهم من هادشي للسوق. لهذا خصهم تنطلب من هاد الناس المكلفه رجال السلطات والناس المعنيه بالامر تشوف الناس يسوق اللي يناسب هاد الناس لانه حنايا اعوذ بالله قلت حنا اللي تنكسبوا الطيور والحمام ناس محترمين والناس ذو عائلات. انا مثلا نقولوا الناس عندها عائلات وكاينين الناس اطباء والناس اساتذه والناس دكاتره والناس اوتور. يعني ماشي السوق فيه الشمكاره لا السوق فيه الناس يقعد لهم. السوق راه جزء من التراث ديال مدينه مراكش. بطبيعه الحال هذيك الساعه سوق الحمام تيجيو نصارى تيصوروا تيجيو يعني راه تراث الناس هذا خاصها تعرف بانه هادشي تراث ماشي بان هي داك الشيء ماشي الدراري الصغار لا هادشي راه عنده قيمه في البلاد ومعروف في البلاد. وتنطلبوا من هاد الناس هادو يشوفوا الناس بليصه اللي تشرفنا وتشرف مدينه مراكش اللي هي الاصاله تاع الطيور والحمام كي تنقولوا دائما الله يرحم فلكوز عليها ويرحم شيوخنا لانه يكون شي مكان يناسبنا وضروري متنفس وهو سوق الحمام الاخوان. الله يجازيكم بخير الله يرحم والدين. لا تخليوش التراث المراكشي يدعم يدكم بهذه الطريقه هذا ونضيعوا حنا بيدينا. نطلبوا من هاد الناس اللي معنيه بالامر تتعاون معنا وتعاون مع هاد الناس هادو. حنا بغينا فيه متنفس لانه سوق الحمام راه متنفس وضروري واكيد منه في مدينه مراكش. غادي نبقى دائما مع السوق ونشوف الشيخ ديالنا سيدي عبد الخالق. مشيت للدار البيضاء فيها سوق، مشيت لفاس فيه سوق، مشيت لبجاج فيه سوق، مشيت لمكناس فيه سوق. جميع المدن إلا فيهم السوق ديال الحمام. مدينة مراكش اللي هي مدينة عظيمة والتراث ديالها ما كاين ما نقول لك وبلاد عريقة جدا. الكتبية توريك ما فيهاش السوق عيب وعار. تتمشي لجنب وادي سين والحفاري والدراد وتطلع يجي عندك البراني وتيجي باش يشوف السوق تتحشم تي السوق وبلاد عريقه. وملي تيجي لعندك تتلقاك انت مكرفاص وضارب تماره على اللولعه. ملي تمشي للسوق تتبغي تبادلها مع خوتك تتلقى سوق لا يليق بمدينه مراكش. واش اش بغيت نقول لك واش المسؤولين ولا شوف داكشي ديال الله سبحانه وتعالى تنطلبوا من الله يشوفوا لنا حنايا سوق. حنا ما بغينا لا فلوس حنا قادين بحمامنا وقادين بطيارنا ونشريو لهم الماكله. حنا بغينا يسوق فين نتعاملوا مع الناس ونشوفوا الناس. الا مشيتي لبجاد فيها واحد السوق نموذجي بالسواري بكذا ديال الطيار والحمام. وحنا اولى بلاد سياحيه وكذا وتجي للسوق وما تتلقاش سوق التراث. مع الاسف ما كاينش السوق حشومه. وهذيك بجاد انا ملي مشيت قعدت بجاد تفاجأت بلاد صغيره وفيها سوق من داك الطراز العالي. وحنا بلاد فيها فوق من 18 طريق ولا 16 طريق اللي تتخرج وتدخل وتتبيت وتتنعس وتدير كل شيء. ما فيها السوق السوق تتمشي لتما تيبداو حتى المخازنيه ما تيحترموكش. انت تحترمهم وتطلع لديك الدردوبه وتتبقى واقف كي الاعلام. اش كاين في الكدي؟ الكدي هو التراب الحجر والتراب. وتيقول لك طلع للكدي وتطلع للكدي واش بغيتي دير. وراه خصك تمشي تشوف هاد الشوفه في السوق اجي ونتيوك حلال السوق وتشوف السوق كي يدير.